السادة المطارنة الأجلاء، قدس الآباء الموقرين، أصحاب السعادة والمعالي، حضرات الإعلاميين والموسيقيين، أيها الحضور المحبوب بالرب، نلتقي اليوم في هذه الأمسية المباركة لنقدم معا شكرا وعبادة وذبيحة تسبيح لإلهنا الكريم الجواد الذي وهبنا كل شيء ولم يبخل حتى في تقديم ذاته حبا في سبيل خلاصنا وتحريرنا. لهذا نحن اليوم بدورنا نقدم ما هو أفضل، نعطي كما أعطينا، نقدم له تسابيح وتراتيل علها تتصاعد بخورا ذكيا يلامس عرشه فيرحم، مؤمنين بما تقوله صلاتنا بأننا إن قدمنا له تسابيح تساوي الرمل عددا لا نكون قد قمنا بشيء أهل لما أعطيناه. نستضيف اليوم بيننا أحد أبرز المرتلين في العالم الأرثوذكسي في زيارة هي الأولى له إلى لبنان، هو الذي خدم الكنيسة لسنوات عديدة ناقلا بشارة الكلمة ترتيلا إلى كل مكان. المرتل الأول ثيوذوروس فاسيليكوس، يرافقه تلميذه المرتل الأول إيفانجيلوس جيكاس، والذي زار لبنان عدة مرات وشارك في أمسيات عديدة فيه. ترافقهما جوقة بسالتيكا عنادل الموسيقى البيزنطية بقيادة المرتل رمزي سعد. همنا الأول في هذه الجوقة أن نسعى بنعمة الله لأن نغني مكتبتنا البيزنطية بأعمال متقنة ومحترفة من خلال البحث المتواصل لإحياء ما قد نسي أو أهمل أو اندثر من تراث موسيقي أصيل ومهم، ومن ثم تقديمه للمؤمنين في أمسيات أو في خدم ليتورجية أو تسجيلات، لكوننا مؤمنين بأن الترتيل صلاة للكلمة وبها، وبأن الترتيل أيقونة مكتوبة بالحناجر والألحان. الشكر الأول لله الذي جمعنا بنعمته وعنايته، والشكر أيضاً لكل من ساهم معنوياً أو مادياً بإنجاح هذا العمل. شكراً لل MTV التي تشاركنا اليوم في التغطية الإعلامية، والشكر الكبير لراديو الأرثوذكسية راعي هذه الأمسية المنقولة مباشرة عبر موقعه الإلكتروني. شكراً لكم جميعاً لحضوركم، وإلى أمسية مباركة مصلية نتمناها للجميع. Μεθ' ο Θεός γνωτεύ' νικεϊτάσθαι, ότι μεθ' ημών ο Θεός. اسمعوا إلى أقاصي الأرض لأن الله معنا. Τον δε φόβον ημών ου μη φοβηθώμεν, ότι μεθ' ημών ο Θεός. وأي قول قلتموه لا يثبت فيكم لأن الله معنا. Εάν γαρ πάλιν ισχύσητε και πάλιν ηττηθήσεσθε, ότι μεθ' ημών ο Θεός. هانذا والأولاد الذين أعطانيهم الله لأن الله معنا. Ἰδού εγώ και τα παιδία, α μοι έδωκεν ο Θεός, ότι μεθ' ημών ο Θεός. مشيرا عجيبا لأن الله معنا. Οι κατοικούντες εν χώρᾳ και σκίᾳ θανάτου φως λάμψει εφ' ημάς, ότι μεθ' ημών ο Θεός. مشيرا عجيبا لأن الله معنا. Κύριε των δυνάμεων, μεθ' ημών γενού, άλλον γαρ εκτός σου βοηθών εν θλίψεσιν ουκ έχομεν, Κύριε των δυνάμεων, ελέησον ημάς. Αινεῖτε αὐτὸν κατά τὸ πλῆθος τῆς μεγαλωσύνης αὐτοῦ, ἐρχόμενος ὁ Κύριος πρὸς τὸ ἐκούσιον πάθος, τοῖς Ἀποστόλοις ἔλεγεν Εὐχησθήσεται ο Υιός του ανθρώπου, καθώς γεγράφτε περί αυτού. Δευτεούν και ημείς και καθαρμένες διανοίες συμπορευθώμεν αυτό και συσταυρωθώμεν και νεκρωθώμεν δι' αυτού τες του βίου ειδώνες, ἵνα και συζήσωμεν αυτό και ακούσωμεν βόντος αυτού και την εις την επίγειον Ιερουσαλήμ δια το προς τον Πατέρα μου και Πατέρα ημών και Θεόν μου και Θεό και Θεό ημών. Και συνάνυψω ημάς εις την άνω Ιερουσαλήμ εν τη βασιλεία των ουρανών. Ότε ἡ ἁμαρτωλὸς προσέφερε τὸ μύρον, τότε ο μαθητὴς συνεφώνητι παρανόμεις ἡμὲν ἐχαίρε καινοῦσα τὸ πολύτιμον, ὁ δὲ ἔσπευδε πωλῆσαι τὸν ἀτίτων ἀτιμήτων. Αὐτοὶ τὸν δεσπότην ἐπεγίνωσκεν, οὐ ούτως του Δεσπότου εχωρίζετο. Αυτή ελευθερούτο και ο Ιούδας δούλος εγεγόνη του εχθρού. Δεινόν ηράφη μία. Μεγάλη μετάνοια, ήν μη δώρησε Σωτήρ, ο παθών υπέρ ημών και σώσον ημάς. اليوم الذي لا يدنى منه بحسب الجوهر غدا مدنوا إليه مني واحتمل آلاما ليعتقني من الآلام. الواهب النور للعميان بصق عليه من شفاه مخالفة. صورة ولا جمال. يا نوري لا أستطيع أن أنظرك نائما لأن أحشائي تنجرح وتنفذ في قلبي حربة صعبة. فأسبح لك وأسجد لتحننك أيها الرب الطويل الأناة المجد لك. Hi، اسمي عبالة. وأنا عايز. عبالي أعمل shopping. كل مرة مول. منقدم لكم HiCart، طريقة جديدة لل online shopping من اللابتوب أو الموبايل. بكفي أنك تدخل على hicart.com وخلي ال shopping يبلش. مع كل شي بيخطر على بالك، HiCart بيقدم لك شو ما بدك ساعة اللي بدك. ما إلك إلا تنقي الأغراض اللي بدك تشتريها وتحطهم بالسلة. دخل عنوانك أول مرة بتتسوق على HiCart ونقي طريقة الدفع اللي بتناسبك، credit card بطريقة آمنة أو كاش على الاستلام. هالقد هينة؟ صاروا واصلين حياتي. منوصل الأغراض على باب بيتك مع إمكانية الرد. hicart.com، شو ما بدك ساعة اللي بدك. عالمنا كبير وما له حدود، ومن أيام جدودنا خلق معنا حب المغامرة واكتشاف العالم، وجيل ورا جيل انتشرنا بكل الدنيا. وانت يا ابني اجا دورك، يمكن مثل تقرر تضل وتنجح، ويمكن طموحك مثل كتير شباب قبلك ياخدك لبعيد. بالحالتين رح تساهم ببناء بلدك. لو شو ما تقرر وقد ما تبعد رح ترجع لهون. فينيسيا بنك، معكم أينما كنتم. ريس الأغنية اللبنانية ملحم زين، قلبي عزوقك مشي. الأحد 8 نيسان، قلبي بيضحك من جوا. سافوي أوتيل، إيجيبت هول، شرم الشيخ. العدل يا حبيبتي أن تعدلي. ملحم زين. اليوم ليلة الجمعة العظيمة الأكثر حزناً وروحانية في تاريخ المسيحيين، وسبت النور. لكن بعد ظلمة الطبيعة وظلم البشر، نور ورجاء وقيامة. لقاءات، تراتيل، وقصة الكنيسة الأرثوذكسية. المسيحية من عنا طلعت عبر أنطاكيا من أورشليم، مع سياسيين ومثقفين، اليوم يوم القيامة، رجال دين، وتاريخ الكنيسة الأرثوذكسية. ربنا عم بيعطيه تعزيات وعم بيعطيه نعمة الصبر والقوة. مجد ونور مع دولي غانم، ليلة 8:45 على MTV. بكرة بالليل ما بيبقى حدا من بيت بدور بالضيعة، بضيعة بعيدة. أنا مغروم ببنت من بيت بدور. خدي هالبنت سلمي. تخلق بنت صغيرة. بدك أمانة برقبتي. شو عملتوا بالطفل؟ سلمي لي على عمالك يا ولد. سر مخبى من سنين. يلا خلينا قبل ما يسبقنا الوقت احكي لك آخر حكاية. بيفتح جروح قديمة. ياسمين. حزن. البيت لستي، يقدر حدا يساعدني هلا؟ خوف. وانت على مين خايف؟ على البنت اللي قاعدة فوق ببيت لحالها. مينك انت؟ حب مجنون. مش بس بحبها، رح اشتاق لك. وقصص رح تخبري لي ما بتخطر على بال حدا. شو عملت؟ لأول مرة في حدا ساعدني ورجع لها شيء من كرامتها بهالضيعة. سكت الورق. هي مختفى يا مختار. ابتداء من الأحد بعد الأخبار على MTV. رادار الإرهاب، الأحد 6:30 و5 المساء على MTV. Πασαπνοή εν εσάτω τον Κύριον, ενείτε τον Κύριον εκ των ουρανών, ενείτε αυτόν εν τοις υψίστοις. Σύ πρέπει ύμνος τω Θεώ. Ενείτε αυτόν πάντες οι άγγελοι αυτού, ενείτε αυτόν πάσε ενδυνάμεις αυτού, σύ πρέπει ύμνος τω Θεώ. Ενείτε αυτόν εν τυμπάνῳ και χορῷ, ενείτε αυτόν εν ψαλτηρίῳ και κιθάρᾳ, διότι πονηρὰ εποίησεν ο πρωτότοκος υἱός μου Ἰσραήλ. Εμὲ εγκατέλειπε πηγὴν ὑδάτων ζωῆς και ὤληξεν ἑαυτῷ φρέαρ συντετριμμένον. Εμὲ ἐπὶ ξύλου ἐσταύρωσαν, τὸν δὲ Βαραββᾶν ἰτήσατο καὶ ἀπέλυσεν. Ἐξέστη ὁ οὐρανὸς ἐπὶ τούτῳ καὶ ὁ ἥλιος τὰς ἀκτίνας ἀπέκρυψεν. Σὺ δὲ Ἰσραὴλ οὐκ ἐνετράπης, ἀλλὰ θανάτῳ με παρέδωκας. Αφ' αὐτήν. τη επποίησαν. Ενείτε αυτόν εν κυμβάλλοις εβύχοις, ενείτε αυτόν εν κυμβάλλοις αλλαλαγμού, πάσα πνοή ενεσάτω τον Κύριον, έκαστον μέλος της Αγίας σου σαρκός, ατιμίαν δή μας υπέμεινεν, τας ακάνθας η κεφαλή, η όψις τα εμπτύσματα, εσύ αγώνες τα ραπίσματα, το στόμα την ενόξη κεραστείσαν χολήν τη γεύση, τα ώτα τας δισεβής βλασφημίας, ο νότος την φραγγέλωσιν και η χείρ των καλαμών. Του όλου σώματος εκτάσεις εν τω σταυρώ, τα άρθρα τους ύλους και η πλευρά την λόγχην, οπαθών υπερ' ημών και παθών ελευθερώσας ημάς, ο συγκαταβάς ημίν φιλανθρωπίαν και ανυψώσας ημάς, παντοδύναμε Σωτήρ ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι. Εξ τα ημάτια μου. Και ενέστησον έθηκαν επί την κεφαλήν. عوضا أشفيا وضعت في جراح كمقضي عليه. فيا طويل الأنات يا رب المجد لك. المجد للآب والابن والروح القدس. الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. آمين. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο εν ύδασι την γην κρεμάσασαν. Σήμερον κρέματε επί ξύλου, ο εν ύδασι την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου εν ύδασι την γην κρεμάσαν. اليوم غلق على خشبة الذي علق الأرض على المياه. Στέφανον εξ ακανθών περιτίθεται των αγγέλων βασιλεύς. إكليل من شوك وضع على هامتي ملك الملائكة. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται ο περιβάλλων των ουρανών εν νεφέλες. Porphyran كاذبا تسربل الذي وشح السماء بالغيوم. Ράπισμα κατεδέμαξατο ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. قابل لطمة الذي أعتق آدم في الأردن. Ύλης προσηλώθη ο νυμφίος της Εκκλησίας. خاتن البيعة سمر بالمساء. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ, δείξον ημίν και την ενδοξών σου. Ανάσταση. نسجد لآلامك أيها المسيح، فأرنا قيامتك المجيدة. Μπράβο, μπράβο, μπράβο Ραμζή, μπράβο και στον αδελφό και στον Ραμζή Καπούλ. الذي.